إيه، طقيت 50. شو أسوي؟ أطق بريك، أقزر يومي بالجمعيات والسوقة، نتعبث بالدثرة المقطوطة بالمخزن، أين العيال بالبيت وزهقهم بعيشتهم. طبعا لا. طول عمري ما كان عندي أي مشكلة مع الارتفاعات، لكن من حوالي 35 سنة بديت أعاني من هالمشكلة بسبب طبة بالماي بشكل خاطئ. وأنا الحين جاي هني عشان أحاول أتغلب على هالمخاوف. لكن عشان أتغلب على هالمخاوف أكو مكان محدد لازم أقصده، وكاني رايح له. وبطريقي شفت هالجسر، فقلت فرصة أهيئ نفسي وأبتدي عملية التغلب على مخاوفي خطوة خطوة. هذا الطريق الوحيد للعبور بين ضفتي النهر، وأنا أصلا تستهويني الجسور المعلقة، لكن هذا شكله ما أدري حلي، ما أدري قديم عتيق جديد، الله يستر. ما يقول ممنوع الدخول. يا أهل الاختصاص، يا أهل الغطس، كم تقدرون الارتفاع هذا؟ الحادث اللي صار قدامنا الحين غالبا شنو سببه؟ عدم ترك مسافة الأمان الكافية اللي معظم الحوادث بسببها. نشوف ساعات 5 سيارات بوم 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 ورا بعض، ايش منه؟ مو تاركين مسافة أمان كافية. زين شنو مسافة الأمان المثالية؟ 2 ثانية. أترك بيني وبين السيارة اللي قدامي 2 ثانية، بمعنى السيارة هذه اللي قدامي الحين نقول وصلت حق اللافتة الصفراء هذه، عقب 2 ثانية على الأقل لازم أنا أوصل لنفس اللافتة. هذه مسافة الأمان الكافية عشان ألحق أتصرف في حال تعرضت السيارة اللي قدامي لأي موقف طارئ.
الطريق استغرق 4 ساعات قبل لا أوصل وجهتي النهائية. حاس شوي الشعور هذا، عرفتوه؟ ما أعرف أوصفه. حركة مضطربة ببطني، فوق تحت فوق تحت. وأخيراً وصلت للمكان اللي راح يساعدني إن شاء الله على التحرر من مخاوفي، جسر موستار. الزاوية اللي شفت منها جسر موستار لأول مرة بحياتي خلتني أقلل من شأنه، وما حسيت إن ذاك الجسر المهيب اللي كان مرسوم بمخيلتي. الطبة راح تكون إن شاء الله من هني، من الجسر إلى النهر. كان نهر شايفينه؟ لكن طبة ما أدري ليه ما أصعد فوق وأطل من فوق لتحت وشوف شعوري شي يقول لي، طب يا خالد ولا لا تطب؟ لكن عشان أتجاوز تجربتي المؤلمة بنجاح كنت بحاجة إلى مساعدة من إرمين وأدمير، غطاسين محترفين متخصصين بالغطس من الجسور العالية. إرمين, how deep is the water? Water is deep now, 7 and more meters. So it's safe to jump, huh? Yes, no problem. this is safe for jump, don't worry. Okay. Water temperature? 10 disturbance. 10 degrees? Yes, I think. Centigrade? Yes. Okay. And it's safe to jump? No yes, rocks? Yes, nothing. don't worry. You go with me, I explain everything. Okay. Don't worry for everything. And then you push me, right? No, push me. You are only just jump. Okay. Let's go prepare. So, I mean, we will practice off of yes, that and platform, this platform, right? yes, practice prepare for bridge. Just one jump step. Are you first jumping, you style. Non-stop. Non-stop. Like this, huh? Fighting. Okay. Last meter before the water. This here, entering the water. Okay. Just one step jump. Just jump. If you have big problem, this not put here. If you have big problem, fighting all time. Nice. The last meter, before 1 meter the water. So I keep my arms here. Wrong. Okay. Yeah, bravo. So here, looking at the water? Yeah. Huh? Yes. Chin here or here? Yes, strong, like stone. إرمين وحنتها الزايدة خلوني أوسوس وأتكلم مع نفسي. هاي المنصة كاي، هذه الدتشة، منصة الإقلاع. إذا ما طفت الاختبار هناك ما راح يسمعون لي أطب. يلا هاي يلا يبوم. برافو. أدمير غطاس دولي وحايز على بطولات دولية عديدة، وهو اللي راح يتولى الإشراف على طبتي. إن شاء الله يحطون صورتي هنا يبروزونها. الطبة الأخيرة الفاشلة لما شلختها الزيزون، صار لها 33 سنة.
طبة من ارتفاع 25 متر تحتاج استعداد نفسي وذهني وإجراء عمليات حسابية معقدة للغاية. والحين بدأ الجد، وقت الاستعداد البدني. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله. إرمين كان قاعد يحاول يهون علي لما قال لي إن حرارة الماء من 7 إلى 10 درجات، لأني سألت جوجل وطلعت 3 درجات في الوقت هذا من السنة. والحين مع الطبة التجريبية الأولى، وإرمين نبهني إني أطلع من مجرى التيار بسرعة. هاري كثير كم كثير سمين هاري بابا يابا. I want this jump. This is jump is perfect jump. 1, 2, 3 jump, last jump, perfect. Finish. Finish. Enough. Okay, enough. الحمد لله كل شيء تمام، سهالات إن شاء الله. الوعد هناك فوق، خفيفة لطيفة إن شاء الله. نفس الارتفاع تقريبا، ماكو فرق. منظر جميل ما شاء الله. أدمير لاحظ التوتر الواضح علي، فمهد لي الطريق بطبة من طباته الاحترافية. تبعات طبة 87 كانت لا تزال متمكنة مني. وكان داخلي صراع داير بين الإقدام والإقبال على التحرر من مخاوفي من جهة، وبين الخوف والتردد والتراجع من جهة. ومع توافد الناس بدأ نبضي يتسارع، وحسيت أن تيارات ودوامات نهر نيريتفا كانت قاسية علي بهاللحظة، وكأنها ناطرة مني أي غلطة، والكل كان يترقب. ويات لحظة اتخاذ القرار. هاري جاهز.
More concentration, I need. Not ready. مخاوف 87 متملكتنا. صراحة خايف. أعترف بفشلي. ما قدرت هالمرة أتغلب على مخاوفي. كنت واثق إني راح أطب، كنت واثق. لما جات لحظة الطبة تملكني الرعب. مو خوف، كلمة مو مناسبة. أنا مرعوب. ومن باب المواساة والتعاطف قال لي إدمير: تعال ناخذ جولة بالنهر. أدمير أصر إني ما أتراجع، ووداني جسر ثاني ارتفاعه أقل. ولأني إنسان أنصاف الحلول ما تناسبني، فضلت إني ما أكمل. هذا المركز الثاني. المركز الثاني ما يعني لي شيء، عمره ما عني لي شيء. الثاني عندي مثل المركز الأخير، ولا فرق بينهم. يعني ما راح أكون أبدا فخور بنفسي لو طبيت من هنا، حتى على اعتراض إني طبيت يعني. لا، ما راح. أذكر لما كنت أطلع الثاني أكون في قمة الضيج. الثاني مثل الأخير عندي، ما يعني أي شيء. منو منكم يعرف صاحب الميدالية الفضية بسباق 100 متر جري أولمبياد لوس أنجلس 84؟ أحد يتذكره؟ ما حد يتذكر. ما أدري، يمكن أنا ما أذكره، لكن أذكر زين منو صاحب المركز الأول. كارل لويس الأمريكي. الثاني والثالث غالبا ما حد يعرفهم وما حد يتذكرهم. عدم استجابتي لمبادرة أدمير زادت من توتري وشعوري بالاستياء.
كنت بحاجة ماسة إلى الخروج من الوضع اللي أنا فيه، وماكو شي يطلعني من هالحالة إلا جرعة من الإندورفين المعروف بهرمون السعادة. وسائل استجلاب هالهرمون متنوعة وعديدة، وإحداها موجودة قدامي الحين: الانغماس بمياه شبه متجمدة. Thank you. You didn't conquer the bridge, but you conquered the river at least. وفقا لناشونال جيوغرافيك 2018، حتى ما أنا قادر أتكلم، حلجي مو قاعد يستجيب لي رسائل الدماغ. وفقا لناشونال جيوغرافيك 2018، نهر نيريتفا هذا أبرد نهر بالعالم اللي توني سبحت فيه الحين مع التيار. ماكو شيء أحلى ولا يجد لي شعور بالراحة، خاصة عقب الموقف السلبي اللي مريت فيه الحين، كثر ما تجلب لي السباحة بنهر متجمد جميل نظيف مثل هذا. الحمد لله ارتحت شوية. اشوفكم بعدين. اليوم قد أكون خسرت المعركة، لكن مو بالضرورة خسرت الحرب. وراح يكون لي لقاء آخر مع جسر موستار في وقت ما قريبا إن شاء الله.